لان المانيا راه ماشي كاع الحديد ديال الالمان جاي من الالمان. ماشي تجيب لي طوموبيل تقول لي جاية من المانيا، موديل 2016 وضربه مثلا 70,000، وتقول لي مثلا. السلام عليكم اخوان، حنا اليوم في la maison ديال فولكس فاغن هنا في المانيا. هنا تبارك الله حدايا واحد ال parking قدام كداش فيه بزاف ديال الطوموبيلات، نقول لك القليلة واحد 50 طوموبيل. نحاولوا اننا نقلوا الصورة بشحال الاثمنه ديال الطوموبيلات هنايا في المانيا، ونديروا واحد المقارنة بسيطة ما بين الالمان والمغرب. والمقارنة غادي نخليها لكم بطبيعة الحال لكم نتوما اللي كاينين في المغرب، غتنقلوا لنا الصورة بشحال دايرين الطوموبيلات عندكم في المغرب، وحنا الدور ديالنا هنايا غادي نقلوا الصورة بشحال دايرين الطوموبيلات في المانيا. Bon، غادي نبداو بهاد الجولف. بطبيعة الحال هنا كاين شي وحدين دايرين لهم déjà الثمن، وكاين شي وحدين مازال ما داروش لهم الثمن، ولكن en général هاد الشيء كامل اللي كاين هنايا، كامل اللي كتشوفوا، كلشي bonne occasion، donc ما كاينش شي حاجة جديده. الطوموبيلات اللي كيكونوا جداد كيكونوا لداخل هنا في la maison، sinon هاد الشيء اللي كاين برا هادو كيكونوا bonne occasion. Donc غنبداو بهادي، هادي جولف 7 TCI essence، كتجي لقدام بهذا الشكل هذا. الثمن ديالها في حدود 24,078 اورو. هادي موديل 2025، ضاربة 20,000، موتور 116 ديال الخيل و moteur essence. كتجينا بهذا الشكل هذا. L'essence كنظن ما كاينش بزاف في المغرب، وهذا راجع للعوامل الجوية اللي في المغرب ما كتسمحش بال essence. هي كتسمح بال essence والمازوت، ولكن المازوت احسن، وهنا في المانيا كاين l'essence كيكون كثر من المازوت طبيعة الحال، حيت الجو ديما بارد. هنا كاين حدانا بولو، بولو في هذا ال couleur هذا، rétro-rabattable، boîte automatique. داخل راكم عارفين العموريه ماشي بحال ديال الاودي وديال البي ام. فولكس فاغن كتبقى متواضعة في العموريه ديالها، ولكن بالمقارنة مثلا ب les marques ديال فرنسا راه كتبقى احسن. بولو جايتنا بهذا الشكل هذا، الثمن ديالها 24,970. حتى هادي ممكن انك تحيد منها، ترجع عليها الضريبه. مثلا اللي عنده شركة في المغرب باغي يجي ديواني الطوموبيل، يجيب الطوموبيل من الالمان ويديوانيها في المغرب، راه ممكن انه يرجع ال TVA في هادي، كتكون ال TVA 20%. Bon، هادي موديل 2025، ضربه يلاه 8479 كيلومتر، و فيها 116 ديال الخيل و première main بولو. نحاولوا ندوزو من هنا نشوفوا هاد تيغوان. تيغوان محبوبة الجماهير، محبوبة الناس اللي كيدوزو سنوات ديال العمل وكيبغيو انهم يتبرعوا في la retraite ديالهم. تيغوان كتبقى احسن option. هادي ETCI hybride، كتجيب هاد الشكل هادي. هادي ال nouvelle génération، ما عرفتش، كاين اللي كتعجبو وكاين اللي ما كتعجبوش. انا بعدا شخصيا كتجيني تيغوان اللي قبل كانت زوينه، كانت احسن. هادي كتجي شوية مكلمنه، كتجيش فيها ديك ال puissance اللي كنتي كتحس بالتيغوان مثلا R-Line ولا حتى التيغوان normal، كتحسها بشوية خشينه. هادي جاية شوية ظريفه. ما علينا، الثمن ديالها 36,470 اورو، موديل 2024، première main، فيها 150 ديال الخيل وصافي. هادشي اللي وضربه 3749 كيلومتر، donc راه ما ضربه والو الطوموبيل. كتعرفوا ال qualité راه ما كتكونش top بالمقارنة مثلا مع الاودي ولا، ولكن مهم مزيانه. هادي تيكون في ال gris، جاية بهذا الشكل هذا. الثمن ديالها، نزربوا على الثمن باش ما نطولوش في الفيديو، عندنا 35,870 اورو، موديل 2024، وضربه kilométrage 51,340 كيلومتر، وفيها موتور ديال 150 ديال الخيل. كتجي بهذا الشكل هذا. نشوفوا l'intérieur ديالها، ماشي l'intérieur ديالها، نشوفوا l'arrière و l'intérieur، نديرو عليه واحد الطله خفيفه. جاية boîte automatique و volant normal. Les jantes هنايا عندنا 17 pouces. تيغوان كتجي جات كتجيب كتبان شوية في هاد ال gris، كتبان مزيانه. هادي باش نشوفو هنا motorisation فيها. هادي TDI، donc هادي مازوت DSG، boîte DSG. هادي اللي كتكون مطلوبه بزاف في المغرب، ماشي بحال الاخرى essence. هادي حتى هي حداها هادي hybride، hybride يا حبيبي. هادي الثمن ديالها كيبقى ب 38870 اورو. حتى هادي ممكن انك تحيد منها الضريبه. حتى دوك الجوج اللي شفنا ممكن تحيد منهم الضريبه، وتا ديك الجولف والبولو راه ممكن تحيد منها الضريبه. موديل 2025، ضربه 18773، موتور فيها 150 ديال الخيل، وهذه حتى هي première main. donc انت اللي غتشريها مثلا ان شاء الله غادي انت ال deuxième main، hybride. donc هادي hybride، ما عرفتش واش rechargeable ولا لا، كنظن rechargeable. non، ماشي rechargeable، si غتكون ماشي rechargeable. هادي حتى هي تيغوان، هاد ال gris dauphin rétro-rabattable، الثمن ديالها 36870 اورو، ضربة 27219 كيلومتر، موديل 2025، فيها motorisation ديال 150 ديال الخيل و première main. كتجي بهاد الشكل هذا. Les jantes جاوني دوك les jantes liège احسن من هاد الجوج هادو اللي كاينين، احسن من هاد الكحله وهاد ال gris dauphin. Hybride ETCI، donc هادو على ما اظن كيكون فيهم moteur essence و moteur ديال موتور صغير électrique، ولكن ما كنظنش انهم rechargeables لان ما فيهمش ديك la case ديال فين ممكن انك تروشارجيها في الطريق ولا في الدار. bon، نزيدو تمشاو شويه. هنا كاينه بولو، فولكس بولو، الثمن ديالها 16870، موديل 2023، 80 ديال الخيل، وهادي deuxième main. donc فولكس فاغن هنا ممكن تبيع لك deuxième main، troisième main، quatrième main، المهم انها تكون طوموبيله نقيه. هادشي علاش كيعتمدوا يكون ال kilométrage ناقص. bon، هادي 21770، بولو TCI essence، موديل 2025، ضربة 7870 كيلومتر و première main. بولو تاعي 20. donc نزيدو هنايا نشوفو هاد ما شنو سميتها هادي. هادي دايرة 42770 اورو، موديل 2025، ضرب 14829، فيها موتور ديال 150 ديال الخيل. هادي التوران، التوران مطلوبة، التوران عندها واحد الإقبال في المغرب. التوران حتى هي طوموبيل زوينة. هادي التوران familiale، جاية شوية كبيرة على هادي اللي حداها. شوفوا الثمن ديالها، هادي كتبان عامرة شوية. هادي R-Line، توران R-Line، R-Line حتى هي في التوران كتبان مهيبة. الثمن ديالها 41078 اورو، موديل 2025، ضربة 16867 كيلومتر، وفيها موتور ديال 150 ديال الخيل و première main. كتجي بهذا الشكل هذا. انا عارف بلي كاين بزاف ديال العشاق ديال التوران، خصوصا الناس اللي كبار شوية في السن وما بغاوش شي حديده شبابيه. donc كتكون في الغالب هذه هي الحديدة ديالهم، تكون موجهة ليهم هي والتيغوان. bon، نزوزو حديده اخرى، نمشيو هنا للتيكروس. التيكروس كنظن تكون دخلت للمغرب. non، هادي ماشي التيكروس، هادي تايغو. التايغو كنظن انها دخلات، كتجي بهاد الشكل هذا. الثمن ديالها 23870، موديل 2025، première main، ضربة 26059 كيلومتر، فيها موتور ديال 116 الخيل، les vitres teintées هنايا. شنو سميتو هذاك؟ Boîte automatique. كتجي بهاد الشكل هذا. تايغو، تايغو جاي قريبه شوية للتيروك، مش تقريبا كاملين، تايغو، تيروك، تيكروس. كاملين كيتشابهوا. هادي ال T-Roc Full Motion، هادي كيدورو الروايد بربعة، les sorties d'échappement تبارك الله. هادي العموريه، العموريه ديال العموريه، كتجيب هاد الشكل هذا. هادي راه كتكون عامرة boîte automatique، كاع les options اللي كيكونوا كتكون فيها، rétro-rabattable. كتجي لقدام بهاد الشكل هذا. شوفوا الثمن ديالها، هادي بطبيعة الحال كيكون الثمن شوية طالع، 33,470 اورو. موديل 2023، ضربة 35,454 كيلومتر، فيها motorisation 190 ديال الخيل و première main. كتجينا ال T-Roc R-Line بهذا الشكل هذا. هادي حتى هي Taigo، 21,470. هادو كاملين اللي شفنا هنا كاملين ممكن انك تحيد لهم ال TVA الا راك باغي تجي ديوانيها من جاي، باغي تجي من المغرب وديوانيها هنايا وتدخلها للمغرب وديوانيها. Bon، هادي فيها 95 ديال الخيل. بحال هادو الصراحة ما كننصحش بهم، لان كيكون motorisation قليله وتقدر ما تكفيكش بزاف. اللي كي انت شاري شاري، لا تشري motorisation كبيره. هادي ال T-Cross، T-Cross بحال الشكل ديال BM X1 القديمه، بحال هكاك تقريبا، جاي مجموعه، جاي بحال شي صباط. T-Cross كتجينا بهذا الشكل. هادي version Gold، boîte manuelle، تجي بهذا الشكل، والثمن ديالها هو 21,570، موديل 2025، ضربة 7700 كيلومتر، وفيها motorisation ديال 95 ديال الخيل و première main. اللي حداها ال T-Roc، T-Roc يا حبيبي كتبقى ب31,000,970 اورو، موديل 2024، فيها 150 ديال الخيل، première main، ضربة 13,443. كتبوا لينا في les commentaires شنو بان لكم في هاد الاثمنه بالمقارنة بال kilométrage. بعدا هاد ال kilométrage كامل راه certifié، راه كيكون kilométrage réel، لان المانيا راه ماشي كاع الحديد ديال الالمان جاي من الالمان، ماشي كاع الحديد ديال المانيا راه حديد نقي، باش تكون عارف. Boîte automatique. جينا هاد T-Roc بهاد الشكل هذا. Bon، هادي حتى هي T-Roc TCe، 31,470. هادي essence، موديل 2025 و première main، و ضربة 18,245 كيلومتر. هادي حتى هي T-Roc، 19,970. هادي موديل 2022، ضربة 14,000، première main، وفيها 110 ديال الخيل.